جداحه. شوف صوب الفرنسي شلون قاعد بيك يسوي، كالاسد قاعد يفتر انت مثل كلاب تعوي. شات العراقية انا حكمته وانا اندقوا بيه شرفه دسته. راح اعلمكم واحد واحد، ادور عليكم زنقه زنقه داره داره، واقول لك لبسان اختك بالبنك وامهاتكم يمي محتارة. ده كسار اسمعني وركز بكلامي وافتهم، مستوى قوة صوف انكسار هذا عندكم احلى حلم. شرفك ماكو اسهل منه، بلحظة قنعه وحسره وطلع دمه. الف مرة غاينك وساعدك والكل شهده، وصوفي بالشات TNT وجماعه حزام ناسف شده. ولك كسار ابن motherfucker bitch you sucker كسار you fucker. صوفي فرنسي on the mic، you call me in the strike، you in color in the village finish you I'm strong. سهينك وربك بكل لغة يا ابن النقص، لك لو بك خير كان اجيت وحصرك بالبيت. تعال يا الو. نعم. ابراهيم. تفضل. ابو شركة تايم. يعني تفضل. اقول لك بدون زحمة عليك، المواقع عندك مو؟ ها؟ مواقع عندك؟ شنو موقع عندك؟ موقع شات. والله حاليا شغال متوقع عندي. متوقفة؟ هاي. خطيت وقفت مواقعه سودة علي، ولك هو من وقفت لك حتى مرة ثانية لا تندك بعمامك. تعال خلينا نكمل. هاي. زين الشات بيش؟ والله حبي لك الخير عليك، لا حبي ولا عمري ولا بتتلزق لك مرتبط اني مهان. كمل. زين بدون زحمة عليك، وين بيتكم؟ شنو؟ بيتكم وين؟ بغداد. وين ببغداد؟ بالمنصور. بالمنصور؟ يعني مطعم الساعة لو وين؟ مطعم. ها؟ مطعم العزائم. مطعم العزائم. ايش وقت ان شاء الله نتشاوف؟ على شنو؟ هيك مجرد يعني مقابلة صداقة. حبيبي على راسي. عندك مجال باكر لعقبة؟ والله حبي باكر لعقبة. لا والله حباني بس من ارجع اخابرك. بس شهر وارجع ماشي؟ شهر وترجع؟ يا بطلع العينتين شهر ويرجع. ليش انت ايش تشتغل مثلا sister بالمستشفيات؟ هاي عود قلت لك تعال انت وين؟ وقلت شهر وارجع. لو قايل لك اريد اجيك شو تقول لي؟ يمكن تقول لي والله اروح بطن امي شهر وارجع لك. اقول لك ابراهيم، عندك علم راح تناك اخت اختك حبيبي؟ شنو؟ عندك علم راح تناك اخت اختك حبيبي؟ ليش تشتغل حبيبي؟ ليش تغلط؟ انا اقول لك ليش اغلط، لان انتم فد ناس حثاله وحراميه. ليش تبوقون المواقع؟ ليش تبوقون المواقع؟ انا ابو مواقع؟ ايه. ايه انت لعد امك. بالمناسبة من سمعت بيك مهدي العالم وتشم براس البنات، احب اقول لك سر بيناتنا الحكي بالاخوة. مواقع كلها يمي، من الحرام للحرام يا اخي، شو نسوي؟ هو شوف خابر حسام. هو شنو ابن الكلب؟ ايش بيك ابن المتروكة؟ عمت عينك اي والله يا العار، قمت تبتمت. احكي عدل لا ارجعك 100 نعال على حلقك، افتح بيك موقع اسكافي والله. احكي عدل. احنا ما منطين نوة ترى، منطين فلوس ومحترمين لحد الان. وانا جاي احكي وياك مصطفى الموسوي، مصطفى الموسوي اخاف انت بالمنصور، اخاف انت بالمنصور وهاي. بالجهاز انا داوم بالمنصور اللي يم المطعم الساعة، اسأل وشوف ليش انا قلت لك تعال. بس هاي السالفة مال النواقيص من انه ندفع فلوس وبعدين يضربونا بوري، ترى زحمة وانتم كبار مو صغار. منو؟ اقول لك ما حد يدفع فلوس ولا حكي، واحكي روح حتى ما هاي حتى بطل هو كيف كله يوم حساب. واحد يذبها براس الثاني مثل مرت باباي زيتونه، قبر لفك لك والله راحت بيكم والله زلمة ابن الضرق، ايش بيك خايف؟ مهزله والله. زين الحسام وين بيتهم؟ بس دليل بيتهم. خابره وين خابره ما في شيء خابره. هسه انت مو صديق، انا ما خابره، انا جيت قبل عليك. دليني بيتك او بيتهم، خليني اجي انا اتفاهم، انا اجيكم والله اتفاهم. مو عاد تتفاهم، هي مو عاد قصة تتفاهم وما تتفاهم، هي ما فيها شيء، هي فلوس الشات، اعطيه فلوسه وهو الموقع هو موجود اصلا شغال. اي هو اريد اجيكم اعطيكم الفلوس. تعال هلا. وين؟ خابر حسام شوف اتفق وياه وين يريد ويجي. هسه انت شو عليك بابو حسام؟ انا اريدك الك لو وسام؟ من وين؟ اريدك الك لو حسام. انا كل شهر وارجع مو مشكلة. خوش حكي، زين حسام وين بيتهم؟ انا اروح له. حسام بيتهم شو اسمه؟ بغداد الجديدة. بغداد الجديدة وين؟ يم الجسر الجديد؟ يم الشقق؟ والله ما ادري. يم الشقق؟ هو بغداد الجديدة، والله ما ادري بالضبط. خويا لكم منا الباكر وخابر الحسام. يعني بعد وين تريد اجيك؟ اشو اقول لك تعال بابا تقول لي اريد اروح شهر وارجع بطن امي. اقول لك على حسام اروح لي تقول لي ما ندلي، قبر لفك ولف رجلتكم يا العارية. بعد انا نصيحة مني لكم، بعد لبس تنورات نصردن ودشداشه كابوي ومكيجوا روحتكم ولبسوا شالات وطلعوا يا النسوان. اي خوش حكي، خوش حكي، اي خوش حكي. لعد اقول لك لعد خوش حكي، دليني البيت وما انا اريد اروح له، ادفع الاشتراك انا اريد ادفع. خليني اسالك سؤال، اسالك سؤال، انت مشترك بالانترنت، اكيد عندك انترنت بالبيت. ايه؟ لا عندي اتاري. عندك اتاري. ايه. ابو انت اذا ما اشتراك بالشهر، ايه شغال عليك ولا؟ هاكم بالله هذا هم بشر، اقول له صار لي 9 سنوات بالنت ويقول لي انت عندك نت لو لا؟ انت عندك نت لو لا؟ لا عندي عربانه وانت وطربق بيك بالبساتين بنظري. اقول لك انت خفت يعني جاي هسه ذاك على المواقع وما ادري شو، انا مصمم مواقع وانا صار لي 9 سنوات بالنت والله شايفه راكض ويا خيل الحمزة. يعني مو جديد، يعني بالكذب ما اعطيتوه فرصة او حكيتوه وياه بالتفاهم. هو انا يلا لك جر طيز بعد لا تندق بأمامك ولا توصل إلهم، لا اطلع لكم حتى بأحلامكم والله نثاية. هاي مجرد كسرة مقبلات لعيونهم، وما حبيت اغلط احتراما يعني للشات جنة العراق وعلى راسي، احتراما لانهم ما غلطت ولا سويت شيء، حتى الان انا حباب وعاقل وفخير. والقادم افضل، انتظروا الكسرة الثانية بالجزء الثاني في برنامج صوف الفرنسي. يلا طقطق نعالك واركض كالاسد. بيس.